One word, one market. DXN number one. One word, one market, one family. One word, one market, one family. DXN number one. DXN Morocco, number one. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير DXN. Good morning DXN. مرحبا بجميع الأعضاء الكرام، مرحبا بجميع الحضور الكريم في لقاء اليوم من الجزء الثاني مع الضيف الغني عن التعريف، أول سفير ملكي بالشرق الأوسط، الضيف الغني عن التعريف السفير الملكي السيد فاطمي غالي. لقاء اليوم تحت عنوان كل ما تريد معرفته عن اعمال البيع المباشر. لذلك هذه فرصه لجميع الاعضاء الكرام، جميع الحضور الكريم، اي واحد اللي جديد ويلاه انضم باش انه ياخذ فكره عامه عن كيفيه عمل مشروع او مشاريع اعمال البيع المباشر. لذلك ضيفنا اليوم كما قلنا السفير الملكي السيد فاطمي غالي. لذلك نرجو من جميع الاعضاء الكرام كما العاده انهم يشاركوا رابط اللقاء ما امكن مع الاعضاء ديالكم والفرق ديالكم باش كلشي يستافد معنا في اللقاء، وان شاء الله اللقاءات وان شاء الله الاسئله ديالكم او التعليقات ديالكم ان شاء الله تطرقوا لها في نهايه اللقاء. Mr. Ghani, welcome to Morocco. Good morning, everyone. Thank you so صباح much الخير for جميعا. having me in this call. شكرا جميعا وشكرا لكم على الترحيب مرة ثانية في هذا اللقاء. So do you know what time is it over here? It is early morning. It's very dark, but still love to be with you all. واش عارفين شنو التوقيت اللي كاين دابا في كندا؟ ولكن بما انه الوقت لا مازال الصباح بكري ومازال كاين الظلام، ولكن نجد سعيد انني نكون معكم اليوم. All right. So we did this same direct selling talk a few weeks back. So we are going to continue with that. لذلك اللقاء ديالنا السابق اللي كان مع السيد فاطمي غاني كان حول اعمال البيع المباشر مع معلومات عامه عن طريقه العمل. لذلك ان شاء الله غادي نكملوا الجزء الثاني. Before we start, Azizin, please confirm that my voice and my video is clear. Mr. Ghani, voice is clear, image is clear, everything is clear. What about the PowerPoint? You're going to show it from your side? Yes, PowerPoint is visible as well. Right now. Can you make it big so that it has to be from your side, Mr. Ghani. from my side? Okay, let me just go to the PowerPoint. And so is it big now? Yes, it's visible. All right. It's big. Thank you very much. So the recording is going on? Yes, recording is there. Excellent. So Bismillahirrahmanirrahim and good morning DXN Morocco and the world. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا DXN المغرب ومرحبا العالم. As you know, it is not only in Morocco. This broadcast is happening. It is happening all around the world. كما تعرفون أن هذا البث المباشر ليس فقط في المغرب ولكن سيكون عبر بقاع العالم. And those who are new, this is the power of DXN. We are not in one country. We are in 80 countries. وبالنسبة للناس جدد هذه هي قوة DXN. نحن لسنا فقط في دولة واحدة ولكن في أكثر من 180 دولة. So I had covered 8 points out of 15 points on direct selling. And I'm going to go really fast for the first 8 points and then explain you the rest seven points. لذلك في اللقاء السابق طرقنا إلى 8 نقط. لذلك بالنسبة للناس اللي ما شاهدوش اللقاء ديالنا السابق بإمكانهم يرجعوا ليه مرة ثانية باش يشاهدوا 8 نقاط اللي تكلمنا عليها في البداية من مجموع 15 نقطة. لذلك في البداية غادي نطرقوا ل 8 نقاط اللي تكلمنا عليها سابقا كتذكير بأسرع وقت ممكن، وإن شاء الله نباشروا في النقاط الأخرى. So you write your questions. That would be very nice. What you want to ask me, which I'm going to have it right at the end. Focus on what I'm talking and just listen to me carefully. لذلك بإمكانكم وضع أسئلتكم أو أسئلتكم في التعليقات، وإن شاء الله في نهاية اللقاء نطرقوا الأسئلة ديالكم. الحاجة اللي غنطلب منكم هو أنه فقط يكون عندكم تركيز
قوي وشديد بالاشياء اللي غادي نشارك معكم اليوم. So I'll try to have this webinar, this coaching for about 50 to 60 minutes, 1 hour maximum. And at the end, who all are there, there'll be 2 gifts for you. لذلك اللقاء ديالنا غادي يكون في مده او خلال المده ديال تقريبا 50 ما بين 50 دقيقه ومده ساعه. بالنسبه للناس اللي غادي يشاهدوا معنا الى النهايه غادي نخلي لكم هديتين الى النهايه. Right. The first point about the direct selling is, what is direct selling? لذلك اول نقطه غنتكلموا عليها هي على مساله البيع المباشر. شنو هو التعريف ديال البيع المباشر؟ Most of the thing what you buy from the market, for example, if this is a mouse, I go to the shop and buy it. It doesn't come from the factory to me direct. لذلك اول حاجه اللي خصنا نتفقوا عليها، مثلا فاش كنمشي انا لواحد المتجر وكنشري مثلا واحد السوري، انا خصني نفهم بان هذيك السوري ما جاتش ليا بشكل مباشر من المصنع الي بشكل مباشر. In direct selling, if you're talking about DXN direct selling company, the product is coming from the factory to the consumer, to the end person who is buying it direct. لذلك في المساله ديال DXN وفي المساله ديال البيع المباشر، المنتج كيجي من المصنع واللي هو المصنع الى غايه الزبون النهائي، ما كاين حتى شي وسيط ما بيناتهم. وهذا الشيء بعكس التسويق التقليدي اللي كيكون فيه وسطاء اللي كيتخللوا السلسله ديال التوزيع من المصنع الى غايه المستهلك النهائي. I'll give you an example. The DXN company manufactures and cultivates the Ganoderma. نعطيكم على سبيل المثال بالنسبه لشركه DXN كشركه اللي كتقوم بزراعه وانتاج فطر الجانوديرما. So now from there to me, if I'm a consumer, in the normal indirect selling, there is a wholesaler, there is an advertisement, there are middlemen, then it comes to the country, then it comes to the retail shop, and from there I go and buy the product. لذلك مثلا على سبيل المثال منتجات DXN، منتج الجانوديرما اللي غادي يجي من المصنع او من المزرعه الى غايه المصنع، بحيث انه غادي ترسل البلد، غتخسر عليه الدعايه على سبيل المثال. من بعد غادي يجي الجروسيست مثلا، وغادي يجي من بعد البيع بالتقسيط الى غايه ما يجي يدخل البلد ديالك، ومن بعد غيكونوا بزاف ديال الوسطاء اللي كاينين بيناتهم. So all this is taken out in the direct selling. No wholesaler, no advertisement, no middleman, no country distributor, no retailer. I just go to DXN Morocco office and I buy the product directly from DXN. لذلك الامتياز او ربما المساله اللي كتكون مغايره في اعمال بيع مباشر او في DXN كشركه بيع مباشر هو انه ديك السلسله ديال المتدخلين او عدد الاطراف المتدخله ما كاينينش. لذلك انا مثلا مشيت للمكتب ديال DXN المغرب واقتنيت منتجات على سبيل المثال، كنقتنيها بشكل مباشر بحال الا شريتها من عند المصنع اللي هو الشركه الفعليه. And if you have got a service center, it can be in your home, it can be in a small shop. You can be part of the DXN, and that is also another way of getting the product out to the customers. لذلك لو كان عندك ايضا مركز خدمه عباره عن متجر او مكان صغير في المنزل ديالك، او كانت عندك منتجات في المنزل ديالك، لذلك فانت ايضا يعني شخص اللي بامكانه ايضا يقوم بعمل هذا المشروع او توزيع المنتجات. What is the history of this direct selling? That is important for the new people to come to know. لذلك نتكلموا شويه على التاريخ ديال هذه الصناعه، لان هذه صراحه مساله مهمه بالنسبه للناس الجدد. Maybe in Morocco it's a new industry, direct selling, but it has been there in America and the rest of the world for almost 160 years. لذلك ربما تقدر تكون هذه الصناعه اللي هي صناعه ربما جديده في المغرب، ولكن خصنا نعرفوا ان التاريخ هذه الصناعه كيتجاوز اكثر من 160 سنه. صناعه اللي كتجاوز اكثر من 160 سنه. So it has gone through a big transformation. If you look at this picture from 1986 to 2019, it went through a lot of different types of way of selling the product. خاصنا نعرفوا ان هذه الصناعه فاش بدات اول مره تعرضت نوعا ما عدد كبير من التطورات والتغييرات من البدايه ديالها من 1886 الى غايه يومنا الحالي. Since it started in USA, the important question is, what is the governing body in USA and outside the world, outside USA? بما ان هذه النوعيه ديال الصناعه بدات في الولايات المتحده الامريكيه، ضروري ما غتكون واحد المنظمه، واحد الهيئه اللي كتقوم بمراقبه ديال هذه النوعيه من الشركات سواء داخل امريكا او خارج امريكا في دول العالم.
Inside the USA, there is an organization called Direct Selling Association. ذلك داخل الولايات المتحدة الأمريكية كاينة جمعية اللي كتسمى جمعية البيع المباشر. And outside USA, other parts of the world, it is called WFDSA, World Federation of Direct Selling Association. These are the two associations which controls, monitors how this business is being done. لذلك كما قلنا داخل الولايات المتحدة الأمريكية كاين جمعية اللي كتراقب أعمال البيع المباشر، هي اللي كتقوم بالتحقق من أعمال البيع المباشر. وخارج الولايات المتحدة الأمريكية جميع بقاع العالم كاينة الفيدرالية العالمية للبيع المباشر اللي كتقوم بمراقبة شركات البيع المباشر اللي كتكون خارج الولايات المتحدة الأمريكية. Now, the fourth question is very important, especially those who are a part of being a business builder. This is very, very crucial for you to handle the objections and questions of the people. لذلك من بين النقاط الأساسية وبين النقاط المهمة لجميع الناس وسيرتو بالنسبة للناس اللي باغيين يبنيو مشروع قوي، مسألة الاعتراضات، مسألة كيفية الإجابة على الأسئلة، مسألة كيفية التعامل مع الاعتراضات. People mix up this direct selling with MLM, pyramid, and chain business. عدد كبير من الناس اللي ربما كيكون عندهم لبس أو مزج في هذه النوعية من الصناعة، ربما مع التسويق الهرمي أو التسويق التقليدي. So if you look at this pyramid, that's the triangle. The top person gets all the money. But for the people who are joining, they don't get the money. That's a pyramid scheme which is illegal. لذلك بالنسبه للمساله ديال التسويق الهرمي كيف ما كتشوفوا على سبيل المثال هو ذاك الهرم اللي كاين الفوق، بحيث ان الشخص اللي كاين في قمه الهرم هو الشخص اللي كيحصل على اكبر كم من المدخول وكيحصل على اكبر كم من المصداقيه، وهذا غير قانوني وغير شرعي. هذا هو التسويق الهرمي اللي تكلمنا عليه في اليسار. Now, if you look at this triangle on the right side, it is exactly opposite of pyramid. If a person joins DXN direct selling at the bottom, so the top position is not for one person. Anybody can go to the top. So it is not pyramid at all. لذلك فاش كنتكلموا على المساله ديال التسويق المباشر، حاجه اللي خصنا نفهموا بانه عكس التسويق الهرمي، هو الجسم المعاكس، بحيث ان كنشوفوا ان المثلث معكوس، بحيث ان القمه تتسع للجميع. اي واحد بامكانه يوصل للقمه، ما كاينش فقط اللي جا الاول هو اللي بامكانه يبقى في الفوق. Now, some people call it as a chain business. And if you look at this picture, if the chain breaks and you are on the right side, all people, all your business partners, they break away. So that is not how our business works. المسألة الأخرى اللي كاينة في التسويق الهرمي للأسف هو أنه في حالة لو وقع سلسلة أو وقع خلل في واحد السلسلة ديال الارتباطات ديال الناس اللي كاينين، إلا تقطعت واحد السلسلة كينقطع هذاك الشيء، وهذه هي ماشي طريقة العمل ديالنا حنايا، والمشروع ديالنا ما كيشتغلش بهذه الطريقة بتاتا. Now, the word MLM is not the name of the industry. MLM is the way compensation plan, how you get money. لذلك كلمة MLM واللي هي اختصار ديال التسويق متعدد المستويات ليست اسم الصناعة، أما MLM ماذا تعني؟ هي طريقة عمل الخطة التسويقية أو كيفية ربح العمولات عن طريق الناس، هي كلمة تفسير MLM. I'll just explain you. If you are there right on the top and you have got your first generation and second, third, fourth, fifth, these are called different levels. So you get money from all different levels because you teach, train, and make them successful. So these are the levels. So this is called 5 levels of compensation plan. لذلك على سبيل المثال الا كنت انت شخص في القمه ومثلا تسجلوا عليك مثلا الناس من المستوى الاول، المستوى الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، الوغ انت ديك الساعه غيكون كتجني مدخول من مستويات مختلفه، 5 مستويات. هذا الشيء علاش حنا كنقولوا التسويق المتعدد المستويات، المستويات هما اللي جبتيهم انت. So are there any other names of direct selling? لذلك السؤال الموالي، واش كاين اسماء اخرى لهذه النوعيه ديال الصناعه اللي كنشتغلوا فيها؟ So there are different names: network marketing, affiliate marketing, multi-level marketing, which is popular, but that is not the direct selling. Word of mouth marketing, referral marketing, and my favorite is called relationship marketing. لذلك تسميات لصناعة البيع المباشر عندها تسميات كثيرة، واللي هي بحال مثلا التسويق الشبكي، التسويق المتعدد، التسويق متعدد المستويات. رغم أن التسويق متعدد المستويات ليست اسم الصناعة،
لانها كتحدد فقط المساله ديال الخطه التسويقيه كيفاش كتخدم، او لا تسويق اللي كيخدم عبر البوشاوري يعني من الفم الى الاذن، او تسويق ديال لا ريكومونداسيون، او لا تسويق العلاقات. هذو كامله اسماء اللي كامله كتشير للصناعه سواء بقليل او بشكل كبير. So my story is very simple. Why did I leave my job, which was a very good job, to do this direct selling business? لذلك قصتي باختصار هو انني كيفاش انا قدرت نغادر الوظيفه ديالي صراحه اللي كانت وظيفه جد جيده بحيث انني ندخل هذه النوعيه ديال الصناعه. So everybody has got a success story, and mine is that I want to get out of the job in order to do my own business. And Alhamdulillah, I got into my business full time in 2007 in just 4 years' time. لذلك عدد كبير من الناس اللي عندهم قصص النجاح، بخصوص القصه ديال النجاح ديالي انايا، كانت هي انني دائما كنت باغي نخرج من الوظيفه بشكل اساسي وانني نبدا شي مشروع ديالي. الحمد لله قدرت انني ننجح في هذه المساله في مده لا تتجاوز 4 سنوات ونوصل للحريه الماليه. This question number 7, I have already explained you in question number 1, what is the difference between direct and indirect selling, so that you should know. That is what you need to understand to make people understand that direct selling and indirect selling, traditional marketing, there is a difference. لذلك السؤال رقم 7 والنقطة رقم 7 هي المسألة ديال الفرق ما بين التسويق التقليدي والتسويق ديال البيع المباشر. حنا ديجا كنا تكلمنا على هذه المسألة لأنها كتساعدك بشكل كبير حتى أنك تقدر تفسر لنا شنو هو الفرق ما بين التسويق متعدد المستويات أو التسويق أو البيع المباشر، صناعة البيع المباشر مقارنة مع التسويق التقليدي. Now I come to another very important question. How can one find the right direct selling company? دابا غنجو لواحده من النقاط الاساسيه جد مهمه، هي كيف اقوم بايجاد او التوصل الى الشركه المناسبه في البيع المباشر. Now, all those who are part of the DXN, you've already found it. So you don't have to worry about this. Now, if somebody is asking, thinking, who have got bad experience, then you talk about these points to make that person understand what is the difference between a genuine direct selling and a not so genuine or a fake direct selling company. لذلك بالنسبه للناس اللي ديجا مع دي اكسان نقول لكم بانكم راك ديجا انتم مع الشركه المناسبه، لان ولكن فقط لعلمكم يعني بالنسبه لعدد كبير من الناس اللي ربما تقدروا تواجهوهم ويسولوكم ربما، لذلك من الضروري انكم تعرفوا شنو هو الفرق ما بين الشركات اللي واقفه على الصح والشركات اللي وهميه. ضروري نعرفوا شنو هما الامور اللي كتخلق لنا هذا الاختلاف اللي غتزيد من المعرفه ديالكم بالشركه العملاقه اللي نتوما ضمنها. First and foremost, a genuine, a true direct selling company has got products, and not just one product, a lot of products. اول شيء خصنا نعرفوا بان الشركات ديال البيع المباشر الحقيقيه اللي كنقولوا فعلا حقيقيه هي شركات اول حاجه كتلقاها كتشتغل بالمنتوج برودوي، وكتلقاها ما عندهاش فقط منتوج واحد، كتلقى عندها بزاف ديال المنتجات. And you need to become a product of the product. You must be seeing me. I'm drinking this cocktail of DXN product. So you see the benefit, feel the benefit, and people can see the benefit, and then only this business can grow. ومساله اخرى هو ان اي شخص بامكانه انه يقدر ينجح لازم انه المنتج كيف ما كتشوفوني انا دابا مصايب هذا الكوكتيل ديال المنتجات ديال ديكسان وكنقدر نشربه، خاص انت تبان فيك النتائج وخاصك انت تكون كتكلم بالنتائج، لذلك هذه مساله ونقطه اللي جد مهمه. So till you don't become a product of the product, it is very difficult for you to do the business. And remember, you need to use the product day in and day out for yourself, for your family, and that's what motivates you. لذلك تذكر ان مساله النجاح وانك تقدر تنجح بلا ما تكون المنتج هذه مساله اللي شبه مستحيله، لان الحاجه اللي كتخليك تقدر تنجح وتستمر هو انك انت بالفعل كتلمس الفعاليه والنجاح ديال المنتجات وتقدر تتكلم عليها بكل اريحيه بدون كذب او بدون ان الشخص يكذب او لا يزيد فيه كيف كنقول. The place where you should be investing your money, whether it is $50, $100, $200, that is inside your body, not in the house or the car or the jewelry or the suit.
those are secondary. First and foremost, keep in mind your health is your biggest asset. لذلك باش نشارك معكم هذه المسألة، شنو هو المكان اللي من الضروري او من المفروض انني خصني نستثمر فيه على الاقل واحد 500 ديال الدرهم ولا 400 ديال الدرهم ولا 600 ديال الدرهم؟ شنو المكان اللي كتشوفوا الرقم واحد اللي نقدر انايا نستثمر فيه هذه الحاجه؟ ثق بيا بان الاستثمار الاول اللي خصك ديرو في حياتك كيف ما بغا يكون بشكل عام هو الصحه ديالك، ماشي في الدار، ماشي في الذهب، ماشي في المسائل. اول استثمار اللي خصك ديرو في حياتك ودائما تبقى تركز عليه بشكل اساسي هو الجسم ديالك والصحه ديالك. So the second point is that the joining of the company, for example, in DXN, it is free. You just register yourself, you are there, and then you buy some of the products. So that is very important point. It has to be free joining or very low fees joining of the company. البيع الامور الاساسيه اللي كتخلينا نعرفوا شكون هي الشركات الحقيقيه والفعليه واللي واقفه على الصح ولا الشركات المزيفه. نقطه مهمه اللي هي نقطه الانضمام للشركه. نقطه انضمام الشركه كما تعرفوا انه في DXN بكل بساطه يعني الانضمام كيكون مجاني، اي واحد يمكن انه يتسجل بشكل مجاني، او على الاقل بالنسبه باش نقدروا نعرفوا ان شركه واقفه على الصح وشركه اللي يعني يقدر يثق فيها الواحد، على الاقل تكون مثلا دي فري ديال الانسكريبسيون يكونوا قلال. The third point is there should not be any compulsion from the company that I should buy that much of product. If you are a member to a star agent, from star agent to a diamond to a crown ambassador, the PV that you need to do after star agent is 300 and that remains 300 throughout till the top position. مسألة أخرى هو أنه ما تكونش واحد المسألة إلزامية، كنقول لك إلا ما درتيش هذه ما خصكش دير هذه ولا ما درتيش هذه ما خصكش دير هذه. كيف ما كنعرفوا أن في نظام دي إكس إن يمتاز بالحرية، ما كاينش واحد الشخص أنه كيكون مجبر على أنه يدير واحد المسألة معينة. 100 نقطة كتبقى مسألة اختيارية، اللي بغى ياخذ على والو ما بغاش ياخذ على والو. الوغ كنشوفوا مسألة ديال أن الشخص فاش كيفوت الوكيل النجم إلى غاية سفير الملك كتبقى مسألة ديال التأهيل ديالو كتعتمد على 300 نقطة بشكل رئيسي. So in DXN there is no pressure whatsoever. You want to buy product worth about $10, $50, $100, that is up to you. But you need to do 100 PV minimum to get the bonus. And in order to reach to a higher level, star agent, qualified star agent, diamond, crown diamond, qualified crown diamond 2, crown ambassador, 300 PPV. That's it. لذلك مسألة النظام ديالك ما فيش مسألة الإجبارية أن شخص خاصو يدير ولا إلا ما درتيش راه غتخرج من الشركة، ولا مسألة اختيارية. بغيتي تشري مثلا 100 درهم، بغيتي تشري 500 درهم، بغيتي تشري 1000 درهم، غير هو مسألة كتبقى معروفة هي أن شخص حقق واحد النقاط اللي كتوصل ل 100 نقطة، راه ديك الساعة كيقدر يستافد من العلاوة ديالو. ما كانش عنده 100 نقطة راه ما كيستافدش من العلاوة ديالو. So here I would like to compare DXN with other companies where, you know, as you grow up, this 100 PV becomes 200, 300, 500, even 1000 PV that they have to do in order to get the bonus. That's not real and that's not doable and practical. الوغ مسألة أخرى هي مسألة مصداقية الشركة. ضروري ما خص يكون واحد التاريخ اللي كيثبت مصداقية الشركة وكيتكلم على الشركة، وضروري ما خص يكون استقرار ديال الشركة. ما يكونش الشركة متابعينها تابعين الديون بشكل كبير تقدر تثق فيها وتقدر تنضم لها. ضروري خص تكون الشركة قوية بشكل مادي وعندها تاريخ اللي كيثبت النجاحات ديالها. Then comes the credibility of the company. You know, how long the company has been doing this business, the history, the financial stability. These are very, very important. من بعد كيف كتجي مسألة اللي كيف ما تكلمنا عليها هي مسألة ديال التاريخ. ضروري الشركة خص يكون عندها تاريخ اللي قوي كيتكلم عليها وكيشهد على النجاحات ديالها. مسألة أخرى أن القوة المادية ديال الشركة حتى هي ضروري خصها تكون من النقاط الأساسية اللي خصنا ناخذها بعين الاعتبار في اختيار الشركة المناسبة. And that point, which is the last one, you are staying in Casablanca or Rabat or Fez. And from there, you can do the business all around the world. So we have got a global reach to almost 80 countries where we have the office approximately. ومن بين النقاط حتى هي الجد مهمة هي أنه يكون عندنا اتصال عالمي. اتصال عالمي على سبيل المثال مثلا شخص جالس في الدار البيضاء كازابلانكا، أو جالس في فاس، أو جالس في الرباط، أو جالس في طنجة، ولا في أي حاجة من المدن المغربية، بإمكانه أنه يقدر يوصل لأي بلد في العالم، بإمكانه يقدر يأسس فريق ديالو، إمبراطورية ديالو في أي مكان بالعالم. وهذه من بين النقاط جد مهمة والأساسية في اختيار الشركة الحقيقية والشركة المناسبة.
So now I come to the new points from 9 to 15, and these points also will help you in order to expand your business. لذلك دابا غنتكلم على النقاط اللي يلاه مخصصين الجزء الثاني ديالنا، النقاط من 9 حتى ل 15 واللي هما جد مهمين بالنسبه لكم باش انكم تقدروا توسعوا من المشروع ديالكم ومن الفروع ديالكم. Remember, my purpose of this teaching to you is for your belief first. You have to have complete belief in the product, in the company, in the direct selling industry. لذلك علاش انايا كنشارك معكم هذا الشيء، علاش انا كنقوم بالتدريب ديالكم، علاش انا كنقوم بالتعليم ديالكم هذه الامور. النقطه الاساسيه اللي خاصنا نتفقوا عليها احنا كاملين هو انه خص يكون عندك واحد الايمان قوي، واحد الامل كبير بالمنتوج، ايمان قوي بالمشروع، ايمان قوي بالشركه. يعني هادو من النقاط الجد جد مهمه واللي كتلعب كعامل اساسي في النجاح ديالك والاستمراريه ديالك. So remember, there are two areas of people getting money. One is job, which most of the people do, and the other one is business. So these are the two ways that people get money. لذلك خصنا نعرفوا انه كاين جوج المصادر ديال الدخل، الناس يقدروا يجيبوا المدخول ديالهم من جوج طرق، سواء انهم يديروا وظيفه معينه، وهذه مساله اللي اغلبيه الناس كتلقاهم كيتوجهوا ليها. ومساله اخرى هي المشاريع، البيزنس بشكل عام، اللي حتى هي مصدر اساسي الناس، عدد من الناس حتى هما كيعيشوا بها. So now I'm going to talk about the traditional business, the normal business, and the traditional direct selling business. دابا غادي نتكلم شي شويه على نوعيات المشاريع التقليديه بشكل عادي اللي تقدر ديرها، ونتكلم شي شويه على نوعيات المشاريع ديال البيع المباشر اللي تقدر ديرها. So now coming to what are the few advantages that we have. Number one, you are the leader of your business. لذلك نبداو نتكلموا شويه على لي زافونتاج ولا المميزات اللي عندك انت في المشروع ديالك. اول حاجه انت قائد ديال المشروع ديالك، او انت قائد ديال المساله اللي انت كديرها، البيزنس ديالك. And remember, if you want to become successful in your DXN business, you have to become a leader. وتذكر نقطه جد مهمه، مساله جد مهمه، الا كنتي بغيتي تكون ناجح في DXN ضروري خصك تكون قائد. And direct selling business grows around those leaders. وخصنا نعرفوا بان مشروع DXN او البيزنس بشكل عام كتطور وكتوصل لمراتب جد عاليه حول هاد القاده اللي كيكونوا بالفعل قاده حقيقيين. But remember, leader does not mean that he's getting a lot of money or he's got a status of a crown diamond or crown ambassador. That is not a leader. خصنا نعرفوا مساله اخرى فاش كنتكلموا على شنو هي قائد. قائد ما كتعنيش واحد الشخص اللي كيربح بزاف ديال الفلوس، لا. قائد ما كتعنيش واحد السيد اللي معلق واحد البين ديال الرتبه ديال كراون دايموند ولا كراون امباسادور، لا، ما كتعنيش هادشي. Leaders, the definition is you have to become a servant leader. You have to serve people. You have to help people. That is a leader. الليدر التعريف ديالو هو واحد الشخص خدوم، هو واحد الشخص اللي كيخدم، واحد الشخص اللي كيساعد الناس ديالو. هذا هو القائد الحقيقي. And when you do that, you'll have followers. You'll have people who will be. That's what the leader is. That people follow that person, that one leader, and that creates a big network of business all around the world. لذلك عدد من الناس اللي فاش كيشوفوا التاثير ديال هذا الشخص معين كيتجهوا معاه وكيمشوا معاه وكيتاثروا به وكيولوا تابعينه في السياق ديالو، وبذلك بامكان هذا الشخص انه يقوم بتاثير ليس فقط محلي ولكن في العالم كامل، وبامكانه انه يصنع شبكات في العالم كامل. And then this international reach, the global reach that you will get is not only in Morocco, but it will be in the neighboring countries to different parts of the world. You will be reckoned with a leader that people are following, even online. مسألة أن النقطة الموالية هي مسألة أن فاش تكلمنا على أنك تقدر تتواصل مع أي واحد في أي بلاصة في العالم. فاش كتكون هذه الميزة في المشروع، بحال مثلا شخص اللي مثلا كيتواجد بالمغرب، من بين النقاط الجد قوية أن الشخص أنه بإمكانه يتواصل مع أي واحد في أي بلاصة في العالم، وهذه النقاط اللي ما كتواجدش في أي مشروع صراحة. The other thing that I have seen in my last 19 years that I am with direct selling DXN business,
that a lot of people's dreams are fulfilled. خلال تجربتي تقريبا مده ديال 19 سنه مع دي اكسان، شفت بان عدد كبير من الناس اللي فاش انضموا بالفعل كنشوفوا انهم قدروا يشبعوا ويحققوا الاحلام ديالهم. And a lot of our dreams, remember, is connected with money. التقية بان عدد كبير من الاحلام ديالنا مرتبطه بشكل كبير بالفلوس بدخول. You need to have a house, you need to give best education to your children, you want to do charity work. All these are good dreams, of course. And this comes with money. للاسف كتكون مثلا عندك احلام انه يكون عندك منزل جميل، انك تقدر تقري الاطفال ديالك في احسن المدارس، انك تقدر تعطي الاعمال خيريه وتساعد بزاف ديال الناس، ولكن خصنا نعرفوا ان هذا الشيء كامل تقدر ديرو الا وانت عندك المدخول. So you're seeing a lot of people's dream are being fulfilled in Morocco. وغتقدروا تشوفوا انه عدد كبير من الناس اللي الاحلام ديالهم في المغرب بدات كتحقق. I've been to Morocco 3-4 times, and I've seen, those people who are really working hard, they are growing up to the level where they have started fulfilling their dreams. Alhamdulillah. وتقريبا انا زرت المغرب تقريبا 3-4 مرات، وخلال هذه الزيارات ديالي كل مره كنلاحظ ان عدد كبير من الناس اللي مع ديكسان كنشوف على ان احلامهم كتحقق. كل مره كنجي، كل مره كنزور المغرب كنلقى ان احلامهم كتحقق ما شاء الله. And the beauty of this direct selling is that you can do it along with your job, along with your business, by being just a housewife. So whatever you are doing, you can do parallel with your whatever job or business you are doing. الجميل في البيع المباشر او صناعه البيع المباشر هو انك تقدر دير هذا المشروع بالموازاه مع العمل ديالك، بالموازاه مع المشروع ديالك، بالموازاه مع اي عمل كنتي كديرو، سواء كنتي شخص عنده وظيفه او كنتي ربة بيت او كنتي شاب او كنتي شخص كيقرا. اي واحد بامكانه يدير هذه النوعيه ديال هذه المشاريع ديال البيع المباشر. And the dream of many people, is to become a boss, to become an owner of their own company. In job, you can never have it. بالنسبه للحلم ديال اكبر عدد ممكن من الناس هو انه يولي هو كيف كنقولوا حنا بالدارجه ولا بالمغربيه هو الباترون ديال راسو. يعني عدد كبير من الناس اللي يولي الحلم ديالو انه يولي هو الباترون، يولي هو المدير. لذلك في هذا المجال تحصل عليها، في الوظيفه ما عمرك تحصل عليها. In most of the job, the job that I was doing was very good, but there was a lot of pressure from my boss, from my colleagues. In this direct selling, there is no pressure whatsoever, like any job. Whether you do small job, you become the chairman of the company, you're still a servant to the boss of that company. لذلك صراحه بالمقارنه مع الوظيفه ديالي قبل كانت عندي وظيفه شي جيده، راني كنت مدرب ديال الطيارين، واللي هي ماشي وظيفه ولكن وظيفه جميله، ولكن كان معها ضغط اللي كبير بزاف، الضغط من المدير ديالي، الضغط من الزملاء ديالي في العمل، الضغط من كل بلاصه. هذه النوعيه ديال المشروع اللي كنخدم فيه دابا تقريبا 19 سنه مع ديكسان، ثق بيا من ابسط وظيفه، الضغط ديال ديك ابسط وظيفه لا يقارن مع هذا الضغط اللي كنعيشو هنا دابا. بالعكس هذا الضغط اللي كنعيشو جد جميل وكنستمتع به، وما كاينش ضغط تقريبا في هذه النوعيه ديال المشاريع، لانني ما كاينش شي واحد اللي كيحكم فيه. So you work at your own space, wherever you want to work, whenever you want to work. This is your decision. You want to work for 2 hours a day, you want to work 10 hours a day, it is up to you. لذلك تقدر تخدم في اي مكان ديالك، في اي اسباس انت اللي غتصوبو، تقدر تشتغل ساعتين في النهار، تقدر تشتغل 6 سوايع في النهار، 10 سوايع في النهار. ليسونسيال هو ان الحريه كتبقى لك انت اللي كتختار امتى تخدم وفوقاش تخدم وفين تخدم. الوغ حريه الاختيار كتبقى عندك انت. Of course, if you are looking for a target, your financial freedom, you're looking that I should be earning $5,000 or I should be earning $10,000 per month. Of course, for that, you need to put that many hours. So if, for example, anybody who's really successful in life,
I'm just not talking about DXN, I'm talking in general. They have gone to a certain level, they have to put approximately 10,000 hours. لذلك مسألة ديال بالنسبة للناس اللي عندهم أحلام أو ربما عندهم أهداف، مثلا الهدف ديالو أنه مثلا يدخل 5 المليون في الشهر على سبيل المثال، ولا الهدف ديالو أنه يدخل 10 المليون في الشهر، أو ربما الهدف ديالو أنه يدخل شي حاجة أكثر. خاصنا نفهموا في هذه الحالة أن خاصك تحط الجهد اللي كيساوي هذاك المدخول على شكل ساعات. بغيتي 5000 دولار حط 5000 ساعة، بغيتي 10000 دولار حط 10000 ساعة ديال الخدمة. بكل بساطة مسألة رياضية ديال الاشتغال. So simple calculation, you put 1 hour, so you have to put 10,000 hours, 10,000 days, 1 hour per day, so you put 10,000 days. Whereas if you are putting 10 hours, so your target will be reached much faster. لذلك مثلا انا كنت مثلا باغي مثلا 5000 دولار، هي 5 المليون المغربيه، 5000 دولار هي 5000 ساعه. لذلك افترض معايا انا مثلا كنخدم ساعه في النهار، باش شحال يخصني ديال الوقت باش يقدر يخصني 5000 نهار. اما الا كنت كنخدم 10 سوايع في النهار في هذا المجال، الوغ شنو كندير انا؟ كنقلص من المده اللي بغيت نوصل فيها للهدف ديالي، لان كلشي هذه المساله مسائل رياضيه، كتخصص وقت اكثر باش تشتغل في هذا المشروع، كتسرع من الوتيره ديالك بالوصول للهدف ديالك. So it is not like a salary that you get in job. I mean, you get a linear income. You work for that many hours, you get that much of salary. That's the typical job scenario. لذلك احنا ما كنشتغلوش بشكل وظيفي، ما عندناش وظيفه، ولكن الوظيفه بشكل بسيط، يعني كتخدم بواحد الطريقه بحيث انك انت كتشتغل واحد العدد ديال الساعات، والمقابل ديال العدد ديال الساعات كتخلص واحد القيمه ماديه اللي كتساوي كل ساعه من الاشتغال ديالك. It is here, the more hours that you put, the more income that you get, and that is what you're looking at the picture. With a team, not you yourself, you start getting this exponential growth or exponential money. لذلك المسألة بجد مختلفة في البيع المباشر أو في بناء الفريق أو في بناء الإمبراطورية، بحيث أن المدخول ديالك ما كيبقاش يتزاد بعدد الساعات، كيولي يتزاد بطريقة اللي كيف كنقولوا اكسبونونسيال، يعني بحيث أنه كيتضاعف. إلا كان اليوم 4 غدا كيولي 4 في 4، ومن بعد كتم غادي والضعيف يضرب في بعضياته، بحيث أن الكثافة ديال الفريق ديالك والإمبراطورية ديالك كتم غادية وكتطور. The other very important thing is, in job, it doesn't happen. Inheritance. We are not going to live forever over here. We're going to die. And this, whatever you are getting, $5,000, $10,000, $20,000 per month, you will give it over to your wife or to your husband or your children. That is a very, very powerful part of this direct selling DXN business. ومن بين النقاط الجد قويه في المشروع ديال DXN هي مساله ديال التوريث، لان خصنا نعرفوا اننا ما غاديش نعيشوا الى ابد الابدين، ولكن غادي نبغوا حنا كاملين غادي نبغوا اننا نخلوا داكشي اللي اجتهدنا عليه وخصصنا فيه بوقت من حياتنا اننا نوصلوا ليه، ما كرهناش اننا نخلوه الابناء ديالنا حتى هما يستافدوا منه، لما لا؟ وهذه من بين النقاط الجد كبيره اللي كاينه في مشروع DXN، بحيث انه يمكنك توريث المشروع ديالك والفريق اللي اسستيه للابناء ديالك. And the other powerful thing is of direct selling is the passive income. من بين الاشياء القويه والجميله في البيع المباشر هي المدخول القوي، اللي بحيث انه كيولي هو يجني راسو براسو بدون ما انت تدخل فيه. And this guy is one of the very famous guy in Wall Street, New York, Warren Buffett. He says, if you don't learn how to make money while you sleep, you will work until you die. مسألة ديال المدخول المستقل أو المدخول اللي كيدخل راسو براسو، من بين العمالقة ديال وول ستريت السيد أو الملياردير وارون بافيت، من بين المقولات الشهيرة ديالو الجميلة هو أنه إلا ما قدرتيش تدخل المدخول وأنت ناعس غتبقى تشتغل حتى تموت. Remember, you have to work very hard, 5, 7, 10 years. That you have to keep in mind. And once you have put in your hard work, then you go to sleep and the money will keep on coming. That is what is called passive income. لذلك تذكروا بأن مسألة أنك
تحصل على الباسيف انكم ولا المدخول اللي كيكون باسيف، هو انك خصك تخصص واحد الخمسه ولا واحد السبعه ولا واحد الثلاثه ديال السنين دير فيها كل ما في جهدك، كل ما في جهدك وكل ما اوتيتي من قوه، بحيث انك تصنع واحد المجهود كبير، تصنع الامبراطوريه ديالك، تصنع واحد الفريق اللي جد كثيف. وديك الساعه من ورا ديك 5 سنوات، من ورا ديك 3 سنوات، من ورا ديك 4 سنوات، على حسب كل واحد، ديك الساعه المدخول كيبقى هو يدخل لك وهو كيولي يخدم عليك. Point number 10. What is the qualification to be part of the DXN business? النقطه العاشره، شنو هما المؤهلات باش انني نقدر نكون جزء من البيع المباشر؟ Number 1 is the age, 18 years and plus. الرقم واحد هو العمر. العمر من النقاط المهمه، خاص ضروري تكون عندك اكثر من 18 سنه، 18 سنه وما فوق. And number 2 is a very important point, which a lot of people ask me. What do you see in the prospect in order for me to qualify him to become my business partner or he become a member of DXN? من بين الاسئله اللي كيطرحوا عليا عدد كبير من الناس هو شنو هي النقطه ولا شنو هو الكريتير اللي كتشوف فيه بحيث انك تختار الشخص المناسب لك الفريق والشخص من الشخص الغير المناسب لك. So remember, the qualification is not his education or his network or his beauty or how he goes around with his job and business. These are not the qualification. لذلك المؤهلات كيفاش كنختار انايا لي بروسبي ديالي او الناس اللي غادي نسجلهم معايا، بصراحه ما كتمشيش في القرايه ديالو ولا شحال عارف ولا شحال عنده ديال النوامر ديال الناس، شحال ديال لي كونتاكت ديالو اولا الجمال ديالو واش زوينه ولا زوين ولا ما زوينش. بصراحه هادو مسائل اللي ماشي كنعتمد عليهم انا باش نختار لي بروسبي ديالي. In my opinion, this last so many years, I've seen people who have the fire. They are not highly educated. They don't have, a lot of big network, but with that fire inside them, they have succeeded to go to the top of the ladder. لذلك من خلال التجربه ديالي والخبره ديالي اللي دوزتها في هذا المجال خلال هذه السنوات كامله، شفت ان الناس اللي كتنجح بشكل اساسي وبشكل رئيسي هما الناس اللي عندها واحد الشعله وسط منها، هي الناس اللي بالفعل كتقدر تستمر الى غايه نهايه اخر درجه في السلم. Now I come to, again, the belief structure for yourself and other people who say that this is not the legal, this is the pyramid scheme. So you need to answer them by showing the quotes or what the top leaders of the world is talking about the direct selling industry. لذلك عدد كبير من الناس اللي كيقدروا مثلا يتوجهوا لكم ويقول لكم بان مثلا هذه الصناعه راه صناعه ديال سميتو التسويق الهرمي كيف ما شرحنا في المثال السابق. لذلك طريقه الاجابه اللي خصكم تجاوبوا عليهم ولا طريقه الاجابه كيفاش تتعاملوا معهم هي انكم حاولوا توروهم وحدين من القاده اللي كاينين في العالم شنو كانوا كيقولوا، قاده بشكل عام يعني في جميع المجالات. Now these are not ordinary people. And Bill Gates is talking about if I would be given a chance to start all over again, that his life, his business, I would choose network marketing. خاصنا نعرفوا ان كاين ناس اللي عمالقه اللي ماشي في DXN ولكن في مجالات اخرى، باش كنتكلموا على بيل غيتس، يعني ليس شخص عادي. من بين المقولات اللي قال انه لو تعطتني الفرصه باش انني نبدا ونعاود المشروع من اول مره كنت غادي نختار البيع المباشر. This is the ex-president of India, Dr. Abdul Kalam. Network marketing is the fastest growing business of 21st century, which must be joined by every young man and woman globally. Otherwise, you can never get the best of your youth age. من بين المقولات الجميله ايضا للرئيس السابق للهند الدكتور عبد الكلام هو ان التسويق المباشر او تجاره البيع المباشر او صناعه البيع المباشر هي من اسرع المشاريع نموا في القرن ال21، بحيث انه يجب على جميع الشباب والشابات الانضمام بشكل عالمي لان هذه فرصه العمر. So what I really liked in Morocco, I mean, all the time that I went, 3 times that I met people, they were almost 90% young people. They were all less than 40 or 30. So you have the business in your hand, and wherever you want to take this business to, it is in your hand.
لذلك من بين الامور اللي عجبتني بشكل كبير في المغرب هو انني فاش جيت للمغرب تقريبا دابا 3 المرات، من بين الملاحظات ديالي هو انني كل مره كنجي كنلاحظ بان شريحه كبيره ديال الشباب، عدد كبير من الناس اللي تقريبا 90% ديال الناس اللي العمر ديالهم قل من 40 سنه. لذلك هذه شي حاجه اللي جد جميله. المشروع ديالو الان، المشروع هو بين يديكم الان، هذه الشريحه اللي كنتكلم عنها. Now, this is Bill Clinton talking about network marketing or direct selling. It's all about marketing through people for people. You help them and by the people. لذلك من بين المقولات ايضا ديال بن كلينتون هي ان التسويق او البيع المباشر هو يكون من خلال الناس وعبر الناس ومن اجل الناس. Now, the most important is that middle one, for people. You need to help people. You need to find their problem and give the solution to those people who are coming to you. Or you من go. اهم النقاط اللي تكلم عليها بن كلينتون هو فور بيبل، هي من اجل الناس. لذلك خاص تكون دائما الهم ديالك الرئيسي والاساسي هو مساعده الناس من الدرجه الاولى. لذلك هذه هي الصناعه كيفاش كتخدم. So now the difference between network marketing or direct selling and other is by this Robert Kiyosaki, one of the genius of our industry. The richest people in the world look for and build networks. من بين All المقولات the other people, they look for work. Network, work. من بين المقولات ايضا ديال روبرت كيوساكي هي مقوله ان اغلى او اغنى الناس في العالم يبحثون عن تاسيس فرق او تاسيس شبكات، بحيث ان باقي الناس يبحثون فقط عن العمل ديال الشبكات، يكونون فقط جزء من الشبكه. Now, my 12th point is women. I mean, how can women become entrepreneurs and get benefits from this industry? نقطة 12 هي بالنسبة للنساء، كيف للنساء أن تنضم في مشروع المقاولة أو المشاريع الريادية، وكيفاش يقدروا يستافدوا من هذا السنة. Women are the, number wise, about 75% of networkers or in the direct selling industries are women. يعني النساء هما من أكبر الشريحة اللي كتكون في هذه المسألة ديال البيع المباشر أو في المشاريع ديال البيع المباشر. You have a lot of women in Morocco, and they are educated, they are housewives, whatever they are. One such woman that I'm seeing how she is growing is Naima bin Rashid, who is the service center director for Rabat. يعني عدد كبير من النساء اللي كيتواجدوا بالمغرب وكنشوفهم انهم كينموا بشكل جد قوي، بشكل كبير ما شاء الله عليهم. ومن بين الناس اللي صراحه انا كنشوفهم انهم نموا بشكل قوي هي السيده نعيمه بن رشيد اللي كاينه في مركز خدمه او مديره مركز خدمه الرباط. So there are other women also in Morocco. I'm sure they are doing in Marrakesh or Fez or Tangier or wherever. But these women can change the lives of a lot of women who would like to do something from home. لذلك انا عارف انه كاين عدد كبير من النساء اللي ما شاء الله عليهم حتى هما ناجحات في مراكش، في طنجه، في اكادير، في مناطق مختلفه. وهاد الناس بامكانهم يبنوا نساء اخرين بحيث انهم يقدروا يساعدوهم في المشاريع ديالهم، سواء كانوا ربات بيوت، سواء كيف ما كانوا ناس اللي كيشتغلوا الى اخره. Coming to, people think that direct selling or network marketing business is all about the money, but it is much more than the money. يعني عدد كبير من الناس اللي كيظنوا ان ربما مسألة ديال البيع المباشر ربما كتدور كامله حول المدخول لا حول الفلوس، ولكن المسألة الحقيقية هو انها ما كتدور على شي حاجه كبر من المدخول. So other than the health benefit, freedom from disease, financial freedom, you get travel freedom. من بين المسائل اللي كتحصل عليها كيف ما تكلمنا مسألة ديال الحرية الصحية، الحرية المالية. كاين مسألة أخرى اللي جد جميلة اللي هي مسألة حرية السفر. You all have just started in Morocco. I mean, those people who are there from a long time with DXN, we have traveled all around the world. We have seen all the
wonders of the world. يعني بالنسبه لعدد الناس اللي كاينه في المغرب، يعني المغرب بما ان دي اكس ان مازال واخا هكاك جديده فيه، ولكن بالنسبه لنا حنايا اللي دوزنا سنوات في دي اكس ان خصكم تعرفوا باننا سافرنا تقريبا لجل بقاع العالم فقط مع دي اكس ان. See, the other part is the growth that you're having, the personal development that is happening. There are a lot of people who are not educated. There are a lot of people who are not doctors or nutritionists, but we train them to that level where they become an authority in those areas and they become leaders. مسألة أخرى خصنا نعرفوها هي مسألة النمو الذاتي. النمو الذاتي واحد النقطة اللي ربما ما كيلاحظهاش عدد كبير من الناس، ولكن هي من النقاط الجد رئيسية، بحيث أن كنلقاو نساء اللي كانوا ربات بيوت، كنلقاو نساء اللي ما كانوش كيشتغلوا، كنلقاو نساء وفاش كتقارن يعني كيفاش دخلوا ومن بعد كيفاش ولاو انهم اشتغلوا على راسهم بلا ما يحسوا، القدرات ديالهم المهارات ديالهم طوروا، التطوير الذاتي وديال الشخصيه ديالهم طور بلا هما مشاروا. This is really big. I mean, this is something if you would like to, grow and you would like to, learn and you like to help people, this is one very big area. And that is the reason why if you look at the back, I mean, I'm an aerospace engineer, but area on health, food science and nutrition, those I studied, the business I studied and still studying. So you can do the same thing. لذلك هذه فرصه اللي قويه، يعني واحد العالم اللي قوي. انا كنت مهندس ديال الطيران في مجال ديال الهندسه ديال الطيران، ولكن كتشوفوني دابا دخلت لواحد الصناعه ديال المكملات الغذائيه، الصناعه الغذائيه، مازال كنقرا، مازال كنطور من مهاراتي، مازال كنبحث. لذلك هذه فرصه لجميع الناس، بحيث انهم فاش كيدخلوا لهذا المجال ثقوا بيا بانهم كيبحثوا كيقراوا في هذاك البحث وفي هذاك الدراسه وفي هذاك البحث كيكون مساله ديال التطوير الذاتي، مساله ديال النمو الذاتي اللي ربما ما يقدروش يشعروا بها، ولكن مساله اللي غادي يلاحظوها الناس اللي كانوا كيشاهدوا النمو ديالهم. Now I come to the point number 14. What is one thing people want more than money, or once they get the money, what they want after that? من بين النقاط صراحه او النقطه رقم 14، شنو هي الحاجه اللي كيبغوا الناس اكثر من المدخول وكيبغوا شي حاجه اللي من بعد المدخول؟ شنو في نظركم الحاجه؟ And that is recognition, respect, regard, acknowledgement. So people are honored by being recognized on the stage. من بين المسائل اللي كيبغوها الناس بزاف، كيبغوها ربما اكثر من المدخول، اكثر من اشياء اخرى، اللي هي مساله ديال التقدير، مساله ديال الاحترام، مساله ديال الاعتبار، مساله ديال ان الناس يحترموا ويقدروا المجهودات اللي درتيها، واللي هي كنتكلموا عليها فاش الشخص كيطلع للمنبر ديال المنصه. So a few months back you had this recognition night. We have got brother Isam over here. So he's been recognized by the first Crown Ambassador of Europe, by the Director of Africa and Director of Morocco and the Country Manager of Morocco, Lily. So you can well imagine he's standing in front of his people and he's being recognized. How happy he's feeling at this time. خاصنا نشوفوا بعين المثال، يعني تقريبا دابا يعني اشهر قليله باش كان عندنا هذا الحفل ديال التتويج بحضور السفير الملكي السيد لازلو والمدير الدولي للتسويق السيد جيجيت ومديره البلد السيده ليلي. كنشوفوا ان الاخ ديالنا عصام او الصديق ديالنا عصام يعني كيفاش الفرحه ديالو كتبان في الوجه ديالو، بحيث انه فاش كيشوف الناس كيفاش كيقدروه والفريق ديالو كيفاش كيقدروه وكيفاش كيحترموه بسبب دوك المجهودات اللي بذلوا والنجاحات اللي حققها. And the last point, which is, we talk about all kinds of freedom, from disease, financial freedom, travel freedom, growth freedom, all that freedom that we are talking about. But the freedom to give is the ultimate. من بعد التكلم ديالنا على جميع الانواع ديال الحريه، تكلمنا على الحريه الصحيه، تكلمنا على الحريه الماديه، تكلمنا على حريه السفر، تكلمنا على انواع كثيره من الحريات اللي تقدر تستافدها، ولكن صراحه الحريه اللي كاينه في القمه وكاينه في الاوج هي حريه العطاء، وهذه شي حاجه ما كاينش حاجه اللي فوقها. Now the question that I have, the point that I have over here is why people still do direct selling or this business of DXN after becoming highly successful. وسؤالي وضعته كالتالي، هو علاش
مع عدد كبير من الناس، حتى فاش كينجحوا وحتى فاش كيحصلوا على مداخل كبيره كيبقاو يديروا اعمال البيع المباشر. علاش ما So the joy that you have inside you is by giving, and all those who are still doing, they have reached to the top, they are getting the passive income, they have got the recognition, whatever they want in the world, they have got it, but now they want to give it out to the people, and that is the ultimate freedom. لذلك كمان بين الحريات اللي صراحه كيف قلنا انها في الاوج ديالو، لان كتلقى عدد كبير من الناس اللي كاع داكشي اللي كيكونوا كيحلموا به وكاع داكشي اللي كيكونوا كيطمحوا به كيوصلوا له مع البيع المباشر فاسيلمون، يعني كيوصلوا كيحققوا جميع المتمنيات ديالهم، ولكن كتلقاهم مازال كيستمروا في العمل لانهم صراحه لقاو واحد الحريه، لمسوا واحد الحريه، لمسوا واحد الجماليه بحيث انهم يساعدوا الناس يوصلوا حتى هما لداكشي اللي وصلوا ليه، ولاو باغيين ينجحوا الناس، ولاو باغيين الخير الناس، ولاو باغيين يعطوا العطاء، ولا عندهم مبدا العطاء، ولاو كيلقوا الراحه ديالهم في العطاء، لان جميع المتمنيات ديالهم جميع الامور اللي كانوا كيحلموا بها وكيطمحوا لها ديجا وصلوا لها، ولكن بغاو يفرحوا الناس، وهذه حتى هي حريه اللي كيف قلنا كتحتل المرتبه الاولى واللي كتبقى في الاوج واللي هي حريه العطاء. So at the end, I must say this direct selling of DXN business, it really changes your life. It gives you a quality of life. لذلك نهايه نبغي نقول لكم بان البيع المباشر او كيف كنعتبر ان البيع المباشر هو انه كيعطيك الجوده للحياه وكيغير الحياه ديالك دائما. So of course, with the product, there are millions of people. You know, there are 10 million people plus with DXN, and most of them are getting the quality of life better with those products. وبيان سور يعني فاش كنتكلموا ايضا على الجوده ديال المنتجات، راه كيف ما كتعرفوا كاين اكثر من 10 ملايين ديال الناس اللي معنا فقط كاعضاء، اما المستهلكين راه شي حاجه اللي كبيره. الوغ خصنا نعرفوا ان كاين ملايين كثيره من الناس اللي كيستافدوا من المنتجات ديال DXN صحيا حول بقاع العالم، وهذه حتى هي مساله اللي كتساهم حيث انها تعطيهم جوده حياه. And you are changing the lives of many people. You are helping people to see the bigger vision, what they were dreaming of, they will get it. Alhamdulillah from DXN. مسألة أخرى بأنك خصك تعرف بأنك أنت أو أنت كتساهم بشكل كبير بحيث أنك تغير حياة عدد كبير من الناس، بحيث أنهم تولي عندهم صورة أكبر، بحيث أنهم يحلموا أكثر، بحيث أن تكون عندهم رؤية كبيرة يقدروا يوصلوا الأمور اللي غيقدروا يوصلوا لها، وأنك تساعد من الدرجة الأولى وبشكل كبير هاد الناس باش ترسم البسمة على الأوجه ديالهم. So as I said, I take about 45-50 minutes. I've taken exactly that time, and there is 2 gifts for you. لذلك المحاضرة ديالنا كانت تقريبا ما بين 45 دقيقة كما قلت لكم إلى غاية ساعة تقريبا، هذاك هو الوقت اللي خدينا ليه، لذلك أنا نخلي لكم الهدايا اللي تكلمت لكم عليها، جوج الهدايا. My advice to most of you all who are new in DXN, even your leaders, please take all these 15 points, use it for yourself, learn it, and use these 15 points to talk to the people. And I assure you, if you do it sincerely, you will definitely become successful. لذلك نصيحتي وكلمتي لجميع الأعضاء الجدد، لجميع القادة، لجميع الناس اللي واخا يكونوا قدام، هاد 15 نقطة اللي تكلمنا عليها ما كرهتش أن أي واحد فيكم يضبطها بشكل مزيان، يطبقها، يشاركها مع جميع الناس ديالو، ثق بيا لأنك إذا طبقتيها بشكل خالص غادي توصل لجميع المتمنيات ديالك ولجميع الأمور اللي طمحتي لها. So in my website mapyourfreedom.com, I've got a free booklet, so you can write your name and your email, and you'll immediately get my free booklet on what is this Map Your Freedom. لذلك هديتي لكم هي أنني في الصفحة أو في الرابط اللي كتبت لكم أعلاه أنكم بإمكانكم أنكم فقط تدخلوا، وإذا دخلتوا الاسم ديالكم، النسب ديالكم، البريد الإلكتروني ديالكم، غتحصلوا على واحد الكتاب ديالي أرسم حريتك Map Your Freedom. And the other thing is the Map Your Freedom YouTube channel. I am putting 1 to 2 videos every week. So there are more than 200 videos in that. Take help from there also. الهدية الثانية هنا أنني نبغي نشارك معكم صفحة ديالي في اليوتيوب اللي كنحط فيها تقريبا 2 فيديوهات تقريبا كل أسبوع، لأن متأكد
انها غتعاونكم بشكل كبير. لذلك نزيد انكم تشوفوا الفيديوهات اللي كاينين. العنوان ديال الصفحه ماب يور فريدم باسم السيد فاطمي غاني. So all these 15 points that you have seen, and you cannot give the entire 50 points for 1 hour people to understand. So what I have done is I put it into about 3 minutes to 5 minutes small videos. I've edited it and I've put it. So people have got time, 3 minutes, 2 minutes, 5 minutes, but they don't have 50 minutes or 1 hour. So that is also I've done for you all. لذلك بالنسبه للناس اللي مثلا ما قدروش يشاهدوا هذا البث المباشر ولا ما يقدروش يشاهدوا هاد 15 نقطه بشكل كامل، شنو درت انا في الصفحه ديالي في اليوتيوب؟ حطيت على هذا الشكل هاد النقاط، كل نقطه تكلمت عليها لمده ديال 3 5 دقائق 3 5 دقائق 2 دقائق. الوغ من خلالكم انكم تقدروا تشاهدوها بشكل مجزأ وتضبطوا كل نقطه فيها، ومن بعد تقدروا تشاركوها مع الناس ديالكم والفرق. So if you subscribe, that is for your learning, for your teaching. You can share it with other people, and that will help you. What I have been doing at the back end for hours and hours and days, you just get it in just a fraction of seconds. يعني تقدروا تتابعوا الصفحه ديالي على اليوتيوب وتتابعوا جميع المستجدات، لان خصنا نعرفوا بان هاد الامور صراحه ما حصلتش عليها بالسهل. هاد الامور اللي كنت انني باش نقدر نلقاها خصني نتعب ايام وايام وشهور وشهور. نتوما دابا فقط تقدروا تحصلوا عليها من خلال فقط ثواني، من خلال دي كليك اللي بساط تقدروا تحصلوا على هاد المعلومات. And I've got a Facebook group, Health, Wealth and Personal Development. There are now about 9,000 people who are getting help. So you have to send me the invitation. I will, and there are questions, are you with DXN? Yes, then I just, get you in as an admin. And once in a week, I don't do it every day. Once in a week, I put something for your benefit. كاين ايضا صفحه او مجموعه على الفيسبوك اللي سميتها Health, Wealth and Benefit. الوغ تقدروا تدخلوا المجموعه على الفيسبوك، فقط رسلوا لي طلب Health, Wealth and Personal Development، الصحه والثراء والتطوير الذاتي. مجموعه عندي هنايا في فيسبوك، راه كيف ما كتشاهدوها تقدروا تاخذوا الصفحه وتدخلوا تصيفطوا طلب. تقريبا اكثر من 9000 شخص اللي كاين تما. كاين فقط سؤال اللي غنسولكم، واش انت عضو في DXN؟ الا كتبتي نعم صافي ديك الساعه نوافق. حتى هي كنحط فيها دائما محتوى تقريبا بشكل اسبوعي. So I'll send you, Aziz, the link to that, and you can send it across to the people. All right? بالنسبه لسيد فاطمي غادي راه غيرسل لنا الرابط. الناس اللي بغاو يشوفوا المجموعه ولا بغاو يدخلوا شنو هي، راه نقدر انا نصيفط لهم الرابط بدون اي شكل. So my prayers goes out to you that you stay healthy, you stay safe, and you be happy and keep on helping more and more people. Thank you so much. لذلك صلواتي لكم او متمنياتي لكم هو انكم دائما تبقاو في الصحه ديالكم، وانكم دائما تكونوا سعيدين، تكونوا دائما فرحانين على العائله ديالكم، وتوصلوا جميع المتمنيات ديالكم. شكرا جزيلا لكم على المتابعه. So I'm ready to answer any questions that you have. Thank you so much, Mr. Ghani, for your presentation, for your wonderful advices. شكرا بالنسبه للحضور الكريم، ايضا على المتابعه ديالكم، على التعليقات ديالكم. الا كان عندكم اي اسئله رجاء نيزيتي با انكم تشاركوا معنا الاسئله ديالكم. ان شاء الله نغتنموا الفرصه مع التواجد ديال السيد فاطمي غاني باش انه يشارك معنا الاجابه على الاسئله ديالكم. رجاء من الاعضاء الكرام انهم يخلوا الاسئله في سياق المحاضره، وان شاء الله ناخذ سؤال او سؤالين من عند الحضور الكريم. Okay, Mr. Ghani, we will check if we have any questions from our audience. Mr. Ghani, so one question from you? From me. So one question. Okay, so this you can question ask me 2 questions also, no problem. 2 questions. All right. So this question is about orientation, or it's about the value of the information. Sometimes we find like some members, they join DXN and they keep working like really hard, but in a moment of time, they see themselves that they still did not reach what they expected to reach. And this is maybe due to the quality of information. And somehow they discovered that at the first time they received like a wrong information, either about building, either about the way they have to communicate, the way they have to lead, the way they have to follow up, or somehow. So
what do we have to do, or what the member have to do in order to avoid this kind of things, or you have to go through mistakes in order to learn? Of course. Why don't you translate this into Arabic now? بالنسبه للسؤال، هو سؤال فيه عدد كبير من الناس يعني كيشتغلوا بشكل قوي، كيدخلوا كينضموا لدي اكس ان، كيعطوا كل ما عندهم من قوه، ولكن من بعد كنلقاوهم انهم ما كيوصلوش ربما الوجهه ديالهم. هذه مساله يعني عدد كبير منهم كيقول بان هذه المساله هي مساله معلومه، ما تعطاتوش في الاول معلومه. لقينا عدد كبير من الناس اللي وصلوا لواحد الوقيته ما استمروش لانه ما كانش فاهم ربما الخطه التسويقيه، ما كانش عارف كيفاش يبني، ما كانش عارف كيفاش يطور الفريق، ما كانش عارف كيفاش يتابع، ما كانش عارف كيفاش يدير هذه، وهذه المشاكل ربما سببوا ليه في عدم الاستمراريه ديالو. لذلك السؤال هو بالتالي شنو هي الطريقه اللي يقدروا يشتغلوا بها هذه نوعيه الناس بحيث انهم ما يطيحوش في هذه النوعيه ديال الاخطاء؟ That's a very good question. It's an excellent question. Say you have got a huge tree, which is about maybe, those old trees, they are having huge diameter. I mean, there is a tree in US in Rosewood Forest where the car can get inside that tree. So that is how big is our business. لذلك السيد فاطمي غني كيعطي مثال ديال الشجره. كيقول بان كاين الشجره بحال واحد المثال، واحد الشجره اللي كاينه في الولايات المتحده الامريكيه، شجره كبيره بزاف بحيث ان كاين تقدر تخترقها سياره، يعني الشجره اللي الغصن ديالها وربما الجذع ديالها كبير بزاف، وهذه كاينه في الولايات المتحده الامريكيه. حنا المشروع ديالنا داير بحال هذا الشكل. It is called sequoia tree. I just remembered. Sequoia. There is a car also, they have got it made, that big car, Sequoia car. Anyway, now if we would like to, that tree is dying, we want to cut it, and I give you a hammer. With the hammer, there's a huge tree, you cut that tree. So that is what is happening with most of the people. They have gone to cut that huge tree with a screwdriver or with a hammer. So what will happen? You can well imagine. That's for you to think. You got that? Yeah. Now I give them an electric saw, which they don't have to even, not the manual saw, electric saw. Electric one. And then I'll tell them how to use this thing, and he doesn't have to do anything. He just put it, and the electric saw just does it in few minutes. السيد فاطمي غني يعطي مثال جد قوي اللي كيستلزم التمعن ديال اي واحد فيكم. السؤال ديالنا عقلتوا عليه المسار ديالو كيفاش سولنا. الاجابه ديال السيد فاطمي غني كيعطي مثال ديال واحد الشجره سميتها سيكويا، شجره سيكويا. تقدروا تشوفوها كاينه في الولايات المتحده الامريكيه، اللي من خلالها تقدر تمر سياره كاينه من الوسط ديالها. نعطي مثال بان الخطا اللي ربما كيديروا عدد كبير من الاعضاء هو انه الا شديت انا هذيك الشجره وعطيتك واحد المطرقه او عطيتك واحد كيف كنقولوا حنايا طورنوفيس وقلت لك مثلا نحيد هذيك الشجره، واش نهضرك غادي تحيد ديك الشجره؟ من المستحيل انك تحيدها. ولكن افترض معايا انني عطيتك منشار كهربائي، ماشي منشار عادي، عطيتك منشار كهربائي. ديك الساعه مساله تقطيع او مساله ازاله الشجره كيف غتكون جد بسيطه واخا الشجره كبيره. So there is one thing is called tools, which is called skills that they need to learn. This is not something somebody has just done it and he's getting $3,500,000 and why can't I get it? So he jumps into it and without learning the skill. So there is basic skill and there is advanced skill. لذلك خصنا نعرفوا بان المجال ديالنا كيف قلنا هو هذا بحال الشجره، ماشي اي واحد وجاب مطرقه صافي غيبدا يضرب في ديك الشجره وصافي غطيح، يعني غطيح بدا طيح ليه المدخول. فاش كنقول واحد انه كيدخل مثلا 3 مليون ونص ولا 4 مليون، نعرفوا بان هذه النوعيه ديال الارقام راه خصها مهارات، راه ماشي اي واحد جا لهذا المجال وصافي كيبدا خدام وصافي غيبدا يدير المدخول. كون كان بحال هكا بسيطه كتلقى كاع الناس، ولكن هذا الشيء كيستلزم مهارات. وفي المهارات كنتكلموا على جوج الاصناف، كنتكلموا على المهارات البسيطه اللي بامكان عدد كبير من الناس انه يتعلمها، وكنتكلموا على المهارات المتطوره او المهارات اللي متقدمه. So what is the basic knowledge and skill that they need to learn? Basic.
لذلك شنو هي المهارات الاساسيه اللي خاصهم يتعلموها هاد الناس؟ Everything about the product, starting from Ganoderma A to Z. They should learn how to use the product. What is the faida of the product? That is the Bismillah. خاصنا نعرفوا ان اول نقطه مهمه لهاد النوعيه ديال الناس باش يباشروا المشروع ديالهم، باش يباشروا في اي حاجه، هي المنتوج، هي الكانوديرما. الا ما بديتيش من الكانوديرما وفهمتي اي حاجه كدور على الكانوديرما واي حاجه كتعلق بالكانوديرما، ضروري تكون هي نقطه ديال البدايه. And this is one of the best book, which is there in Arabic also. This will teach you what is gynotherapy, what is the company, what is the vision of Dr. Lim. All that it starts from here. So we jump into without any vision, without any purpose, we get lost. يعني عدد كبير من الناس اللي ربما كيطلب دي اكسن ولا كيطلب المشروع وما عندوش رؤيه، ما عارف شنو يدير، غير سامع شي حاجه وصافي كيبدا يشتغل بطريقه اللي ربما عشوائيه. السيد فاطمي غني كيتكلم على الكتاب ديال دكتور ليم اللي كيتكلم على رؤيه الشركه، كيتكلم على الكانوثيرابي، العلاج بالكانوديرما، كيتكلم على الثقافه ديال الشركه، كيتكلم على جميع المبادئ اللي كتدور على الشركه واللي كتمحور حولها الشركه. وبدون هذه المعرفه ديال جميع هذه البيانات، الشخص كيكون كيشتغل بطريقه اللي عشوائيه، يعني ما عندوش حتى معلومه ولو اساسيه ولو بازيك انه باش يقدر يباشر في المشروع ديالو، انه يقدر ينجح ولو شويه. Do you have that book in Morocco now? We still do have what? Do you have this book in Arabic or in English? We still have just few trial versions. We still did not bring like big quantity. You should because till such time Azizuddin, people don't learn, how can they earn? We are talking about earning, sure. And they are getting lost. They have to learn. They have to learn. This is the basic I'm talking about. I'm not gone into the advanced stage. This is the basic that they need to learn. The ABC of DXN product, and you're doing a great job as a trainer, I'm sure. Yes. But still, they need to have these type of books in their bedrooms, so they are lying down and just look at it. I mean, the notes that I have written. I mean, I was with this is a book that I got on the 25th anniversary, and by next day I finished this book with all the notes. I mean, doctor has taught us what is gynotherapy, but then going through all this thing, it opened up my mind. It opened up a lot of things which doctor has been thinking. He's put it in that book. That is what we need to understand. Try to get more books from Malaysia or wherever is being printed. Thank you so much Mr. Gary. بالنسبه للسيد فاطمي غني كيأكد بشكل كبير على هذا الكتاب اللي هو كتاب ماي جيرني للدكتور ليم، كتاب حريتي، وان شاء الله نتمنى اننا نجيبوا النسخه العربيه نحطوها في المغرب، لان السيد فاطمي غني كيقول بان هذا الكتاب كيعطيك صوره على قوه دي اكسن، كيعطيك صوره قريبه بزاف، بروش بزاف شنو الرؤيه اللي كانت بالديتاي للدكتور ليم. الدكتور ليم قال لك كان دائما في المحاضرات ديالو كيتكلم على لاكانوثيرابي، كيتكلم دائما على الثقافه، كيتكلم دائما على الشركه، ولكن في هذا الكتاب السيد فاطمي غني بشكل خاص وبشكل ذاتي فاش قرا هذا الكتاب قال لك قريت شي اشياء واكتشفت شي اشياء اللي عمرني ما عرفتهم وعمرني ما شفتهم على الشركه، رغم انني عندي سنوات طويله. وهذا الدور ديال هذه المعلومات هما اللي كيعطوك الارضيه اللي اساسيه اللي كتقدر تبني عليها النجاح ديالك. هذا كيتكلم على المهارات، مازال كنتكلموا فقط على المهارات الاساسيه، مازال ما دزناش داكشي اللي افونسي والمستويات ديال المهارات اللي جد متطوره. Even before I joined DXN, doctor had written this book. You don't have, I'm sure you're seeing it for the first time. Gynotherapy, the miraculous king of herb by Dr. Lim. This was written by him in 2002. 2002. You don't have it. I mean, this is no more there. This is something rare that I have got it, and I definitely, so a lot of the material that is in that, it is in this book. Basically, you don't have to go. In this book, he has got everything written in that. So that is what people have to do, and then just not read. They should start using the product, not just talk about the product. They need to use the product day in and day out, whether they are healthy, they are not healthy, and they should start talking and people should see them. That is where
the business will grow. When they see a person who, whatever state, physical state, mental state he was, and now after 1 year or 2 years or 3 years, you see that person, even if he's 30 years young guy, you see him having more energy, he's more happy, he's showing more glow on his face. That is the place where the business will start automatically, naturally. من بين المسائل اللي كتكلم عليها السيد فاطمه، اللي شفتوا ذاك الكتاب البرتقالي اللي وراكم في الاول، هذاك الكتاب ديال الدكتور ليم اللي كان كتبه في سنه 2002 اللي سميتو الغانوثيرابي او العلاج بالغانوديرما الملك والاعشاب. هذا اسم الكتاب اللي كان كتبه الدكتور ليم سنه 2002. كيقول ان السيد فاطمه غني بانه هذا الكتاب ما بقاش كيتنشر لان فقط كانت واحد النسخه كانت طباعه فقط لمده سنوات، ولكن في الكتاب ديالو الاخير بالنسبه للناس، راه شفت هنايا عدد من الناس ربما طرحوا سؤال بالاسم ديال الكتاب ديال الدكتور ليم سميتو ماي جيرني، حريتي. وسؤال اخر من عند الناس اللي الناس سولوا لنا باش اننا نجيبوا ان شاء الله نسخه، ان شاء الله كنوعدكم باننا ان شاء الله نديروا ما يمكن باش نوفروا ان شاء الله النسخه العربيه ولما لا نسخه ايضا بالفرنسيه باش تكون متوفره عندنا في المغرب، باش الناس يقدروا يقراو بشكل معمق وبشكل بيان ديطاي جميع المعلومات الخاصه بدي اكس ان، تاسيس دي اكس ان والرؤيه ديال الدكتور ليم ولا غانوثيرابي الى اخره من المعلومات. السيد فاطمه غني يعني كيأكد على مساله استعمال المنتجات وليس فقط التكلم عن المنتجات. ماشي بالضروره الشخص يكون مريض، المنتجات ديال اكس ان خاص ياخذها المريض وياخذها الصحيح وياخذها جميع الناس، بحيث ان الناس خاصها تبقى تستمر في الاستهلاك ديالها بشكل يومي، لان ماشي فقط يستهلكها الشخص واحد المده، لان استهلاك المنتجات هي اللي كتعطي واحد القوه، بحيث انك تلقى شخص اللي مثلا في الاربعينيات كيبان بحال الشخص في العشرينيات، وهذا الشيء بالاستهلاك اليومي للمنتجات الصحيه ديال دي اكس ان. Second booklet of DXN that they should read thoroughly, not the whole book, but page 8 only, 8 pages. This one, DXN marketing plan. You have it in your. Yes, we do have it. It is a soft copy, hard copy. Okay. Yeah, I don't want you to go through the entire book, but at least first 8 pages is good enough for them to understand what is how they are being paid. All the compensation plan that we have got, the group bonus, the development bonus, the IPS and the leadership bonus, all that thing, they should understand the basic knowledge. لذلك النقطة الموالية فاش تكلمنا عن النقطة الأولى هي نقطة معرفة الشركة، نقطة معرفة المنتوج اللي كتبدا بمنتوج يبدا بالغانوديرما، غانوثيرابي إلى آخره من النقطة اللي تكلمنا عليها قبل قليل. ولكن النقطة الموالية اللي مازال كنتكلموا أن العضو إلا بغى فقط يوصل للمستوى الأساسي هو أنه ضروري يقرأ الخطة التسويقية، وهو النموذج اللي راه متواجد عندنا في المغرب، خطة تسويقية. السيد فاطمه غني كيأكد على قراءة 8 صفحات الأولى، 8 صفحات الأولى لأنها جد مهمة، لأن السيد فاطمه تيقول أن الشخص خاصو يعرف كيفاش هو كيتخلص أصلا من هذا المجال، يعرف كيفاش الخطة التسويقية ديالو كيفاش كتشتغل. إلا ما كانش عارف الخطة التسويقية ديالو كيفاش كيشتغل، كيفاش هو يقدر يخدم، كيفاش يقدر يعرف، خاصو يعرف شوية عمولة القيادة، خاصو يعرف عمولة التطوير، خاصو يعرف مشاركة الأرباح الدولية، خاصو يعرف الحافز النقدي للهاتف النقال، خاصو يعرف جميع هاد الديتاي كمعرفة أساسية، ماشي فقط كمعرفة مدققة ومعرفة معمقة، ولكن ربما إذا كانت عنده معرفة أساسية بازيك هذه بإمكانه أنه يقدر يباشر بشكل قوي. I'll give you a task. Okay, all those people who are saying that I'm doing everything and nothing is happening, tell them to stand and give a lecture on gyanotherapy, give a lecture on marketing plan, and you will see them. Even if they are diamond, yes, they will not be able to do it. This is the foundation. This is the foundation on which you are building that Burj Khalifa, 160-story high building. But the foundation is so weak that it cannot even take the first floor. What to talk about 100 floors. So that is first mistake that they are doing. لذلك من بين النقاط اللي كيشير لها السيد فاطمه غني هو مساله ديال التاسيس، انه قال بان لو كانوا الناس عارفين اعطيهم. هو قال لي انا نعطيك واحد المهمه، قال لي الا كنتي كتظن ان شي واحد مثلا عارف على الخطه التسويقيه، عارف على الغانوثيرابي، قال لي اعطيه مهمه وقول ليه يدير محاضره، قول لي يدير محاضره على الغانوثيرابي، قول لي يدير محاضره على الخطه التسويقيه، قول لي يدير محاضره. هو قال لي واخا يكون نجم ماسي غتلقى عدد كبير من النجوم الماسيين اللي ما ضابطينش هذه النوعيه ديال المعلومات. لذلك كيفاش كتوقع منه هو ما ضابطش المعلومات ديالو انه يبني
امبراطوريه اللي غتكون فوق منه، بحال المساله ديال البناء ديال برج خليفه اللي مثلا فيه 160 ايطاج. الوغ الا كان الساسه ولا الاساس ما مبنيش على شكل قوي، الوغ مهما بنيتي داك الشيء غادي يندثر وغادي يطيح، لانه القاعده الاساسيه اللي هي انت ما ضابطش المعلومات ولو المعلومات الاساسيه. And the second part, which is that thing is gone, the basic, then we go to the advanced level is about the network marketing skills. You know, the tree that I spoke about, they have got that screwdriver or a hammer, they're trying to get the tree down, it's not possible. That skill is called network marketing skill, and that they need to learn. And DXN has done a great job by giving us the great product, the training, the office, bonus is coming on time. But the second part, they have to learn. This is not the job of DXN. To learn about this personal development, leadership, communication skill, goal setting, attitude, discipline, all that, you have to learn every day. All these leaders, they have to learn. I mean, DXN has done that, their job of giving us the best product. Now it is up to us as leaders. We have to learn the two things: the network marketing skill, how to talk to people, what to talk, when to talk. All that skill is needed. لذلك سيد فاطمه غادي نتكلم على اول حاجه على نقطتين المهمين كمستوى اساسي اللي يقدر ربما يوصل به لواحد النجاحات اللي معينه. ولكن فاش كنتكلموا حنا على المستوى اللي افونسي او الناس اللي ربما كنكونوا وصلوا ديزيكسبير، الناس اللي وصلوا للخبره في هذا المجال، ولاو كيدخلوا ارقام اللي طائله ولاو كيدخلوا ارقام اللي مرتفعه بزاف، هادو ناس اللي ضروري خص يكون عندهم اليات ديال التسويق او الاليات ديال البيع المباشر. وهنا نرجعوا للمثال ديالنا ديال الشجره هي المشروع ديالنا، ديك الشجره اللي كبيره اللي عطى المثال ديالها اللي كاينه في الولايات المتحده الامريكيه. الشجره هي المشروع ديالنا. الشخص اللي عنده مطرقه ولا شناهي راه ما يمكنش يطيح ديك الشجره، حتى اللي يطيح غادي يطيح منها شي حاجه صغيره. بالنسبه للشخص اللي عنده منشار كهربائي، فاش غيبدا يطيح ديك الشجره غيطيحها ديال بصح ولا غيطيح منها الجزء اللي كبير لان عنده منشار كهربائي. المنشار في هذا المثال هما الاليات المتطوره. DXN كتخدم بشكل كبير انها توفر المنتج، انها دير الخدمه، انها توفر القاعه، انها توفر المكتب، انها توفر بزاف الامور. ولكن مساله ديال التطوير الذاتي، مساله ديال الاشتغال ديالنا، مساله الانضباط، مساله ديال السلوكيات، مساله ديال الاخلاقيات، مسائل الاشتغال على الذاتي، مساله ديال الحوار، مسائل ديال الخطابه، مسائل ديال الاقناع، مسائل ديال اغلاق المكالمات، مسائل ديال الاقفال، مسائل ديال امور كثيره عندها علاقه بالتطوير الذاتي وعندها علاقه بالشخصيه ديال الواحد وشنو هما المهارات اللي عارفهم هوايا. هذه كتكون من العوامل الاساسيه اللي كتحكم الى اي مدى يقدر يمشي، الى اي نقطه يقدر ينجح. هنا كنتكلموا على المستوى الجد المتطور اللي كيكون المستوى اللي افونسي ماشي بازيك اللي تكلمنا عليه في الاول. Everybody knows Barack Obama, Oprah Winfrey, Steve Jobs. These are the big leaders. One is dead, two are alive. Can you imagine in their success? These three people, everybody knows they are right on the top, right? Yes. Imagine they also have reached to that level because of their mentors. Now, if I ask those people, who are their coaches and mentors, who they are going to learn the network marketing skill, this is huge. You know, people, not in DXN, I'm talking about other companies, people are earning $500,000 to $1 million, $1 million per month. Can you imagine that? I mean, you just cannot imagine that. But of course, they have put 30, 40, 50 years in it. 50 years. All right. So, but in a job, can anybody get $500,000, $1 million per month? It's impossible. It's impossible. So this is huge, and they have to have somebody to take them up to that level. Thank you so much, Mr. Gary. السيد غني يتكلم على مسألة معطى مثال ديال ستيف جوبز وباراك اوباما. ستيف جوبز وباراك اوباما كيف ما كنشوفهم انهم الناس دائما
في القمه، دائما الناس اللي محتلين مراتب عاليه. خاصنا نعرفوا بان ستيف جوبز وباراك اوباما الناس اللي عندهم مينتورز. شكون هما المينتورز؟ هما دوك الناس المدربين اللي دائما كيبقاو حاضين الشخصيه ديالو، رغم انه رئيس ديال الولايات المتحده الامريكيه، ولكن كاين شخص اللي كيعلمه. ايماجين، رغم انه ستيف جوبز واحد من مدير ديال اكبر الشركات العالميه، كاين واحد السيد اللي كيعلمه وكيقريه وكيقول ليه شنو دير وشنو ما ديرش. هو الشخص اللي كيكون المرايه ديالو، وهذا هو الدور ديال المينتور بشكل اساسي. السيد فاطمه غني كيقول بان ما يسحبش لكم ان هذه النوعيه ديال الصناعه صناعه صغيره، هذه الصناعه اللي ضخمه وضخمه بزاف، لدرجه انه عطى مثال قال انه في هذه الصناعه ما كنتكلموش فقط على DXN، ولكن كنتكلموا على الصناعه ككل، بشركات اللي قويه وشركات اللي عندها خطط قويه. كاين ناس اللي كيشتغلوا في المجال ديال البيع المباشر وكيوصل المدخول ديالهم الشهري، المدخول ديالهم الشهري نص مليار، يعني 500,000 دولار، او الى غايه مليون دولار. الى غايه مليون دولار سيداتي وسادتي، كيوصل نص مليار في الشهر ولا مليار في الشهر. قال لي شنو هي هذه الوظيفه اللي غتدخل لك هذا المدخول؟ لان الناس اللي متابعين معنا الان ما يصحبوش ان هاد الصناعه راه شي صناعه اللي صغيره، لا، كاين ناس اللي وصلوا لهاد الارقام، ولكن وصل لهاد الارقام ما تنساش ان راه خدم 50 سنه في هذا المجال، خدم 60 سنه في هذا المجال، خدم 40 سنه في هذا المجال باش يقدر يوصل لهاد النوعيه ديال الارقام. So in 2004, I got my mentor in network marketing. His name is Tom Schreiter. Can you see it? توم شرايدر. Tom Schreiter and Tom Schreiter. Tom Miguel Schreiter. That I bought some of the books, and then I started buying, and now I have got. I don't want to show up, but I would just like to tell you. These are all the books of this person. Oh. This is from one person. There are a lot of other people, but I have made him as my mentor in network marketing. And in my book, Map Your Freedom, whatever he has written, I've tried to get some ideas and then my own practical knowledge. The natural approach, which is the heart of my book, how to talk, when to talk, and all that, I have learned from him. I've learned from him. So this is the book called New People, How to Meet New People. How to meet new people, and then how to talk to the people. I mean, this is the complete chapter. What to say first. Now, these are the people who have been in the industry since 1970s. Imagine. I mean, these are not normal people. These are genius, and they are, so you need to have somebody. You read, you could get in touch. That's how you learn about this skill. لذلك السيد فاطمي غني غادي يشارك معكم بعض المعلومات، ربما لاول مره، او ربما عدد كبير فيكم من الناس اللي ما عارفينش هذه المساله. السيد فاطمي غني تلاقى مع المدرب ديالو، اولا فاش كان غادي في المساله ديال البيع المباشر، السيد فاطمي غني بغى يمشي للمستوى اللي اعلى، المستوى اللي كيف كنقولوا طالع شي شويه افونسي. الوغ شنو دار؟ استشار باول مدرب ديالو اللي هو توم شرايتر. انا معروف هذا السيد في البيع المباشر في سنه 2004 بدا توم شرايتر كيدرب السيد فاطمي غني باش انه السيد فاطمي غني يقدر يوصل لهذه المراتب اللي وصل لها دابا. خاصنا نعرفوا بان توم شرايتر اولى مدربين اللي كاينين في العالم، اللي مدربين اللي عندهم تاريخ كبير بزاف، راه بداو في السبعينيات، كاين اللي بدا في الستينات، كاين اللي بدا في الثمانينات. راه التاريخ عندهم مع هذه الصناعه، راه ماشي شي حاجه اللي صغيره، تاريخ عندهم مع هذه الصناعه. بحيث ان natural approach هي كيفاش نقدر انا نتكلم مع الناس بطريقه عفويه، امتى ندوي، شنو نقول، شنو ما نقولش، كيفاش شنو هي لا مانيير باش نوصل بها الميساج. هذه كانت هي الجوهر ديال الكتاب ديال ماب يور فريدم اللي تكلم عليه سيد فاطمي غني. وهادو اقتباسات اللي خداهم من هذوك الكتب كاملين اللي صور لنا ديال توم شرايتر، اللي قراهم كاملين ومازال دابا جالس كيقرا في الكتب بشكل يومي. وهنا كنتكلموا على المستوى اللي افونسي، بحيث ان الشخص غادي يتعمق وغادي يتغلغل في هذه الصناعه ويقرا على الجذور ديالها ويقرا على الاصول ديالها، وبحيث انه يستشر مع خبراء ديالها اللي قضاو 30 سنه 40 سنه في هذا المجال، اللي الثمن ديالهم او الثمن الكلام ديالهم كنز، سقط ساعه ولا ساعتين منه راه ساويه ثروه. So remember, the job of the coach or the mentor
I'm sure you are a coach yourself, Aziz, being a training manager. People come to you, you are having a regular classes. Now, these people should be filling up the classes. They should be learning from you. Mashallah, you've got to that level, and so is other leaders, like Isam, Ali, that I'm looking at. I mean, they are, mashallah, working very, very hard. The others also, they are doing it, I'm sure. Now, whatever they have learned, your training room should be full of people by these leaders, not you as a training manager that you do it. You should be doing for very basic people, or people who don't have maybe their coaches and mentors. And the more leaders that you create in Morocco, the faster. You are doing excellent job. I mean, alhamdulillah, I think you have crossed $1 million, if I'm correct. Yes. This is what I'm getting, the vibe. You are the fastest DXN countries growth that you are having right now, alhamdulillah. And this will go to maybe much more. Maybe it'll go 5 times, 10 times more. That is happening because of this team of the staff that you have over there, which is very supportive, the leaders, and there are a lot of people who would like to change their lives. Exactly. You're doing excellent job. Let me tell you that. Thank you so much, Mr. Gani. Thank you so much. Such a great honor from you, from us, from you to say this. بالنسبه للحضور الكريم، السيد فاطمه غني تيقول بان مساله حضور التدريب هي من المسائل اللي جد مهمه، بحيث ان اي واحد من الاعضاء ولا اي واحد من القاده محتاج حتى هو بشكل اساسي المينتورز. قلنا انا المينتورز هما الناس اللي كيدربوكم، هما القاده ديالكم، هما الناس اللي غادي يدوك لواحد المستوى. كيف ما كنشوفوا ان المغرب الان احتل الصداره، بحيث انه اسرع دوله في العالم اللي تطورت فيها دي اكس ان. وقرب مرتين اسرع دوله في العالم اللي تطورت فيها دي اكس ان، وهذه ما كتجيش بالصدفه، اللي كتجي بالعمل القوي، العمل ديال الموظفين، العمل ديال الاطار، العمل ديال القاده، صنع القاده بشكل دوري وبشكل مستمر. لذلك ركزوا على مساله صنع القاده، ركزوا على مساله اعطاء الجوده في المعلومات، ركزوا على مساله اعطاء التدريب، ركزوا على مساله ان تحضروا على قاعات ديال التدريب، ركزوا على مساله ان دائما توفروا المعلومات للاعضاء ديالكم والفرق ديالكم. In the end, I just would like to are we still broadcasting? Yes, still broadcasting. All right. So I just would like to say that from my experience, I can see you, Azizdin. Yes, Mr. Your video is off. No, it's still there. Still. Okay. Yes, still. So I just would like to end with this, because I've traveled to many places, as you know, trained a lot of people, a lot of leaders, different countries. Wherever the country or not the country, the leaders think that they know everything, they started going down and down and down. The moment that hunger to learn, hunger to improve on both skills of personal development and network marketing skill is there, you'll keep on growing and keep on growing. That's my last word. Thank you so much, Mr. Gani. الكلمة الأخيرة للسيد فاطمة غني، كلمة اللي بغيت جميع الناس اللي متابعين معنا ولا جميع الناس اللي غادي يشاهدوا انهم يتمعنوا فيها بشكل قوي. السيد فاطمة غني كيقول انه خلال سنوات الخبرة ديالو كاملة، سنوات التجربة ديالو كاملة مع دي اكس ان، يعني ماشي مدة اللي قصيرة، أكثر من 19 سنة. السيد فاطمة غني كيقول بأن في البلدان كامله اللي كتنمو فيهم دي اكس ان، نهار كيمشي لشي بلد وكيلقى ان القاده في ذاك البلد حسوا او ولاو كيخدموا على انهم ولاو عارفين كل شيء، قال لي تكون هذيك هي بدايه النهايه ديالهم. لذلك السيد فاطمه غني كيعطي نصيحه للقاده اللي كيتواجدوا بالمغرب، القاده اللي كاينين بالمغرب، انهم دائما يبقى عندهم ذاك التعطش للتعلم، دائما يقولوا انهم مازال ما وصلوش، دائما انهم يبقاو يخدموا، لان مجرد ان القاده ديال البلد كيولوا يظنوا انهم عارفين كل شيء، انهم نجحوا، انهم وصلوا، كتكون هذه هي مثابه بدايه النهايه. لذلك هذه هي الكلمه الختاميه ديال السيد فاطمه غني. So we have taken 1 hour 45 minutes. The sun has risen also. From dark to now light has come.
It was a priceless time, Mr. Ghani. Thank you so much for your time. Thank for you. all Thank you. the So information. I plan to do next Webinar? webinar. I'm going to because I'm already doing it for my leaders and for Dubai also. Goal setting. Now, goal setting, I'm going to do it in two areas. One is on health and wellness, and the other one will be on business. So, goal setting 2020, you can write health and business, or you can have, Azizdin, I can have exclusively two different areas. Health is most important. Health goal setting 2020, and the other one is business goal setting 2020. What they need to do to go up the ladder of success. This ladder that I have just next to me, until the 23 steps. What they need to do. They have to give they have to have a blueprint. They have to have clear roadmap for December 2022. So if they have that, I assure you, you will not have one person, you will have more than 100 people. Now already you have about 20, 25 people. You will have few hundred people who should be earning over $1,000. My target is not $10,000, $20,000 for everyone. My target is that most of the people who are working, they should get $1,000, and getting $1,000 from DXN is not a big deal. It's very easy, provided they work, with full focus, not going here and looking there and all that. So all those who are defocused, they will get the target, but very late. This is what. So these are the two topics in January and February. I'll have it then, inshallah. Thank you so much, Mr. Ghani. السيد فاطمي غني ان شاء الله غادي يدير معنا لقاءات في يناير جونفي، ويدير معنا لقاء ان شاء الله فبراير. اللقاء اللي غيكون معنا سواء يناير ولا فبراير غيكون حول وضع الاهداف، كيفاش نوضعوا الاهداف ديالنا لسنه 2022. غيتكلم لنا على وضع الاهداف في المجال الصحي، وضع اهداف في المجال ديال البيزنس، في المجال ديال المشروع. لذلك محاضرات غتكون قيمه في الانتظار ديالكم. مرجو جميع الناس انهم يبقاو دائما ستيتون، ان تبقاو تابعين الصفحه ديالنا باش تشاهدوا جميعا المستجدات اللي غتكون حول هذه المحاضره. مساله اخرى اللي كيتكلم عليها السيد فاطمي غني كيقول انه في المغرب كاين لحد الساعه عدد كبير من الناس اللي المدخول ديالهم كيتجاوز 10000 درهم، كيتجاوز المليون. عدد كبير من الناس اللي مع DXN المدخول ديالهم حاليا في المغرب كيتجاوز المليون. ولكن السيد فاطمي غني كيقول ان الهدف ديالو بغى ان جميع الناس اللي كاينين في المغرب يولي المدخول ديالهم على الاقل مليون. لذلك اهداف ان شاء الله غادي نفيكسيوها باش نشوفوا شنو الاهداف ديال 2022 اللي خصنا نخدموا عليها من هنا ديال يناير 2022 الى غايه دجنبر 2022. بغى السيد فاطمي غني ان لو مينيموم ديال المدخول لجميع الاعضاء اللي كيتواجدوا في المغرب يكون هو مليون، وديك الساعه تشتغلوا على ما هو اكبر. Mr. Ghani, thank you so much for your time. You're most welcome. It's my pleasure. When people, they say when the students are ready, the teacher is also ready. So I find a lot of good students in Morocco, and I love to help them to become very successful, both in their life, in their business, in their own health. And you all are doing a great job. Congratulations to all of you. All right. Thank you so much. Thank you so much, Mr. Ghani, for your time. Take care. شكرا ايضا للحضور الكريم. السيد فاطمي غني ما شاء الله عليه دائما كيشارك معنا المعلومات، دائما كيخصص لنا وقت باش انه كيبارطاجي معنا هذا الكنز الكثير من المعلومات اللي كيصحوا مفاهيم عدد كبير من الناس، اللي كيحفزوا عدد كبير من الناس، اللي كيخلوا الرؤيه ربما واضحه لعدد كبير من الناس. مازال لقاءات ان شاء الله قادمه مع السفير الملكي او اول سفير ملكي اللي كاين بالشرق الاوسط، السيد فاطمي غني. ان شاء الله مازال لقاءات في شهر 1 وشهر 2 ان شاء الله من السنه القادمه. Thank you so much, Mr. Ghani. See you next time. Good morning. Assalamu alaikum wa rahmatullah.